अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सूरत हूद आयत नंबर 25 से। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबा अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़अु व मिन क़ल्बिन ला यख़शअु व मिन नफ़्सिन ला तशबअु व मिन दअवतिन ला युस्तजाबु लहा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द अर्सलना नूहन इला क़ौमिही इन्नी लकुम नज़ीरुम मुबीन। वलक़द अर्सलना नूहन इला क़ौमिही इन्नी लकुम नज़ीरुम मुबीन। वलक़द अर्सलना नूहन इला क़ौमिही इन्नी लकुम नज़ीरुम मुबीन। वलक़द अर्सलना नूहन इला क़ौमिही इन्नी लकुम नज़ीरुम मुबीन। अल्ला तअबुदू इल्लल्लाह अल्ला तअबुदू इल्लल्लाह अल्ला तअबुदू इल्लल्लाह अल्ला तअबुदू इल्लल्लाह इन्नी अख़ाफ़ु अलैकुम अज़ाब यौमिन अलीम। इन्नी अख़ाफ़ु अलैकुम अज़ाब यौमिन अलीम। فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين بل نظنكم كاذبين
رحمة من ربي وآتاني قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون أنلزمكموها फिर से पढ़ें كارهون ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون تجهلون ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم ينصروني पढ़ेंगे इसको फिर से पढ़ें वया कौमी أفلا تذكرون ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أعلم الغيب ولا أقول
ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم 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 إني إذا لمن الظالمين إني إذا لمن الظالمين قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا फिर से पढ़ें قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال إنما يأتيكم به الله إن شاء قال إنما يأتيكم به الله إن شاء به الله एक सिंपल सा रूल याद रखें कि जब भी अल्लाह का जब नाम आता है अगर उससे पहले जेर हो तो उसको बारीक पढ़ेंगे और अगर उससे पहले जबर या पेश हो तो उसको मोटा पढ़ेंगे ठीक है इसको बिहिल्लाहु नहीं पढ़ सकते बिहिल्लाहु फिर से पढ़ें क़ाला قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين وما أنتم بمعجزين ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم إن أردت أن أنصح لكم إن
هو ربكم وإليه ترجعون هو ربكم وإليه ترجعون أم يقولون افتراه أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون وأنا بريء أنا फिर से पढ़े وأنا وأنا بريء مما تجرمون फिर से وأنا وأنا بريء مما تجرمون وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأعيننا ووحينا واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا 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 إنهم مغرقون إنهم مغرقون مغرقون ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون फिर से قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قلنا نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا كل زوجين كل. ठीक है, फिर से قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن. إلا من سبق عليه القول ومن آمن. وما آمن معه إلا قليل. وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها. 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 إن ربي لغفور رحيم. إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا. وكان في معزل يا بني اركب معنا. وكان في معزل يا بني اركب معنا. ولا تكن مع
جبل يعصمني من الماء قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا ويا سماء أقلعي ويا سماء أقلعي फिर से पढ़ें وقيل وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي माअकी है या माअकी जी फिर से पढ़ें और जे जब पेश को लंबा नहीं खींचे وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين وقيل بعدا للقوم الظالمين ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وعدك फिर से पढ़ें वनादा ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين وأنت أحكم الحاكمين وأنت أحكم الحاكمين وأنت أحكم الحاكمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم فلا تسألني ما ليس لك به علم
तस्अलनी और लका लंबा नहीं खींचे, फिर से पढ़े फला ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين قيل يا نوح اهبط بسلام منا قيل يا نوح اهبط بسلام منا قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم ثم يمسهم منا عذاب أليم ثم يمسهم منا عذاب أليم تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك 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 ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا ما كنت تعلمها أنت ولا قومك
فاصبر إن العاقبة للمتقين فاصبر إن العاقبة للمتقين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.